خلال ندوة صحفية مشتركة أكد وزير الشؤون الخارجية والتعاون أن الدعم الذي سيقدمه المغرب للإمارات العربية المتحدة في إطار مكافحتها للإرهاب يشكل مبادرة تضامنية إزاء بلد شقيق. وتوقف المسؤول الحكومي عند تفاصيل هذا الدعم الذي يأتي في إطار التعاون الثنائي بين البلدين. هذا الدعم ينخرط كما قلت في إطار ثنائي محض بين المملكة المغربية ودولة الإمارات العربية المتحدة الشقيقة تحت قيادة إماراتية. يعزز هذا الدعم مسار التعاون الأمني والعسكري الممتد كما تعلمون على مدى عقود مع دول الخليج بصفة عامة ودولة الإمارات العربية المتحدة بصفة خاصة. وزير الداخلية أكد من جهته أن المغرب لا يواجه في الوقت الراهن تهديدات إرهابية مباشرة، وشدد على أن سياسة بلادنا في محاربة الإرهاب تكون دائما استباقية مبنية على المعلومات المتوفرة. هناك تهديدات عامة تحدث عنها السيد وزير الخارجية وكتهم ما كتهمش فقط المغرب ولكن كتهم عدد كبير من الدول، وهذه التهديدات العامة يجب أخذها بعين الاعتبار في المقاربة الأمنية ديالنا. فكما كتعرفوا السياسة المغرب والسياسة الأمنية ديال بلادنا فيما يخص لا محاربة الإرهاب وحتى الأشكال الأخرى ديال العنف فهي دائما كتكون سياسة استباقية اللي كتنبني على المعلومات المتوفرة لدينا. المخطط الذي أعلن عنه تحت اسم حضر والذي يعكس إرادة في تقوية السياسة الأمنية الاستباقية لبلادنا، والتي تعززت قبل مدة بمصادقة مجلس الحكومة على مشروع قانون يجرم الالتحاق بالتنظيمات المتطرفة ويعزز من الترسانة القانونية لبلادنا على مستوى مكافحة الإرهاب، وتعزز أيضا بما تحقق من خطوات ميدانية. يشار إلى أنه تنفيذا للقرار الملكي السامي تم الشروع في تنفيذ الآلية الأمنية الجديدة حضر من أجل تعزيز المخطط الوطني الجاري به العمل حاليا لمكافحة مختلف التهديدات الإرهابية.